اهلا بيكم في شيماء بزنس سكول. لو مش معايا فلوس ازاي ابدا اول مشروع خاص بيا عشان اكون بزنس وومن؟ حلقه النهارده هنعرف اجابه السؤال ده، وهنعرف هل فعلا انت مؤهله ان انت تكوني بزنس وومن ولا لا. خلينا كده نعترف ان معظمنا دخل كليه تقريبا من 4 سنين ل7 سنين دراسه عشان في الاخر نتخرج وناخد شهاده، والشهاده دي يا عالم هنشتغل بيها ولا هنشتغل في مجال اخر. بس خلينا كده صريحين ما بيننا وبين نفسنا ان احنا كنا متبعين القطيع، يعني ما كانش عندنا فكره احنا عايزين نعمل ايه وايه هو الهدف بتاعنا وايه هو اصلا الباشن بتاعنا، ايه هو اللي بنحبه وايه اللي هو ما بنحبوش. احنا اتولدنا اطفال صغيرين بنلعب في الشارع، اهالينا عايز تبقى ايه، عايز تبقى مهندس، عايز ابقى دكتور، بس ما فيش مره واحد من اهلك قال لك انا عايز اشوفك بزنس مان او حتى بزنس وومن قد الدنيا. فانا جاي اعلمك النهارده ازاي تكوني بزنس وومن في مدرسه شيماء بزنس سكول. نرجع تاني كده لحوار القطيع. يلا يا ابني ذاكر عشان تدخل كلية، خلصنا ذاكرنا خلصنا الكلية، يلا اتجوز عشان تخلف، يلا اتجوزنا وخلفنا، يلا يلا يلا. فهنلاقي ان احنا متبعين السيركل، متبعين اللاين اللي قبلنا مشوا عليه. يعني هما كده اهلنا متبرمجين، لازم تدرس، لازم تتخرج، لازم تتجوز، لازم تخلف، وانت متبع القطيع او انت متبعه القطيع، انت مش عارفه انت عايزه ايه. الكلام ده حلو وزي الفل ودي سنة الحياة، بس فين البيزنس؟ فين النجاح؟ فين ان انت تحققي ذاتك وتبقي بيزنس وومن قد الدنيا؟ مدرستي هنا مختلفه عن اي مدرسه احنا دخلناها سواء انا او انتوا. مدرستي مدرسه مختلفه، مدرستي اعرف شغفك واشتغل عليه لغايه ما تبقي بيزنس وومن فيه. وزي ما بقول لكم شعاري هنا every girl should be her own boss، كل بنت المفروض تكون مديره نفسها وصاحبه البيزنس الخاص بيها. بعدين يا شيماء انت بتهزري؟ يعني هو كل العالم المفروض كل واحد فرد في الكوكب ده المفروض يكون عنده البيزنس الخاص بيه؟ فالدنيا كده هتخرب، مش هيبقى فيه هيكل وظيفي خالص. لا، خلينا نتفق ان اللي عايز بيزنس ده شخص، يعني نسبة الناس اللي عندها باشن ان هي تحقق هدفها وتنجح ويبقى عندها البيزنس الخاص بيها تقريبا 10%. فانت لو فتحت الفيديو ده عشان العنوان شدك، عشان انت فعلا مهتميه تبقي بيزنس وومن قد الدنيا، فانت مش شبه ال 90%، انت 10% اللي بيدوروا على النجاح وان هي يكون عندها البيزنس الخاص بيها، وان انت فعلا انسانه بتسعي ورا النجاح وعايزه تسيبي بصمه في الحياه. فيلا بينا نبدا فيديو اليوم، بس الاول ما تشتركوا بالقناه وفعلوا جرس الاشعارات عشان يوصل لكم الحلقات الجديده من شيماء بزنس سكول. خليني اشيل العصفور وارجع لكم تاني عشان اعمل دوشه في الباك جراوند. في مدرستي هنا احنا هنكتشف كل واحد ايه هو الباشن بتاعه، ايه هو الشغف بتاع كل شخص. بعد كده بنتمرس عليه، بنكبره، بننميه جوانا، بنطوره لغايه ما يكون عندنا خبره قويه فيه. بعد كده ده اللي هيوصلنا ان احنا يكون عندنا البيزنس الخاص بتاعنا اللي هيوصلنا للحريه. والحريه مش بس حريه المال، الحريه ممكن تكون حريه الوقت والمكان، ودي اللي بيسموها النيو ريتش. يعني ايه لايف اوف فريدم؟ هي عباره عن 3 حاجات. حياه الحريه. ايه هي حياه الحريه؟ ممكن يكون عندي الحريه الماليه وحريه الوقت وحريه ايه المكان، وده اللي انا حققته في نفسي. انا كان حلمي اسافر والف في العالم، وفي نفس الوقت يكون عندي البيزنس الخاص بيا اللي يجيب لي فلوس كل شهر، وكمان يكون عندي حريه ان انا اسافر واتنقل براحتي واقدر ادير بيزنس في اي مكان حول العالم. وده اللي هعلمه لك في شيماء بزنس سكول. مدرسه البيزنس يا جماعه مش محتاجه لا شهاده ولا ان انت تخشي امتحانات وان انت تمتحني اخر السنه ولا الكلام ده. مدرسه البيزنس هي مدرسه انت باختيارك، انت بتختاري المجال اللي انت حباه، تفضلي تدرسي وتتعلمي وتطوري مهاراتك فيه لغايه مدى الحياه. بس الفرق الوحيد ان هو برغبتك انت، حاجه انت بتحبيها فبتعمليها كل يوم، ما بتحسيش بالتوتر والضيق بتاع وجع سنين يعني وجع سنين الكليه والامتحانات والمحاضرات. انت مش محتاج منك ان انت تروحي محاضره، انت بتحضري مع نفسك، انت بتختاري المجال اللي انت حابه تكبري فيه ويكون فيه البيزنس الخاص بيكي. ففي مدرسه البيزنس انت اللي بتختاري، انت اللي بتدرسي، انت اللي بتتطوري، وانت اللي بتحطي ساعات العمل بنفسك. ففي مدرسه البيزنس احنا التجارب هي الامتحانات بتاعتنا، احنا مش محتاجين نذاكر عشان نمتحن اخر الشهر او اخر السنه، احنا بنطور من نفسنا عشان نكبر البيزنس بتاعنا، والتجارب هي بتكون الامتحانات اللي بنتعلم منها كويس. شيماء بزنس سكول هديكوا كورس عن البيزنس مناسب لاي طالب لسه في الكليه او حتى خريج فريش جرادويت تايه ومش عارف يبدا ازاي، او حتى او زوجه عايشه في البيت معاها اولادها تايهه مش عارفه تخرج، او حتى ان هي تبدا تعمل شغلها الخاص وتقدر ان هي تبدا تعمل البيزنس الخاص بتاعها حتى وهي قاعده في البيت.
خلينا كده نقول ان الفلوس تعتبر معيار من معايير النجاح او معيار مهم جدا لنجاح البيزنس، بس طبعا في معايير تانية كتير احنا بنقيس عليها نجاح البيزنس او نجاح حياتنا بصفة عامة، زي الصحة والعلاقات ومعايير تانية كتير جدا. وانا دايما على قناتي باليوتيوب بكلمكم عن العلاقات، بكلمكم عن البيزنس، بكلمكم عن تطوير الشخصية وحب الذات. فتأكدوا ان انتوا تتفرجوا على الفيديوهات اللي قبل كده عشان تستفيدوا بالسلسلة كلها، او على الاقل اعملوا زي ما انا بعمل. مثلا لما بروح الجيم او بطبخ او بنظف البيت دايما بعمل داونلود للفيديوهات اللي انا بحسها هتفيدني او تضيف لي قيمه كبيره، وبعمل لها داونلود وبحط الهيدفون وانا بنظف وانا بغسل وانا بعمل اي حاجه في الوقت اللي انا مش محتاجه فيه ان يعني ايديا، بقعد اسمع الفيديوهات تضيف لي قيمه وتطورني، تطور لي مهاراتي، تطور لي في العقل بتاعي طريقه التفكير بتاعتي، او تضيف لي قيمه معلومات اول مره اكتسبها او اعرف عنها. انتوا كمان تقدروا تعملوا داونلود للفيديوهات القديمه بتاعتي، بحيث ان انتوا وقت ما يكون عندكم وقت فراغ او بتعملوا حاجه مش محتاجين ايديكم يعني بس تسمعوا، ان انتوا بتحطوا الهيدفون وتسمعوا الفيديوهات القديمه بتاعتي. اتكلمت عن البيزنس كتير قبل كده في اول حلقات سلسله دردشه بنات، هسيب لكم اللينك في الديسكربشن بوكس، فتقدروا تسمعوها حتى وانتوا بتشتغلوا بتعملوا اي حاجه تانية، او انت رايحه الشغل او راجعه من الشغل عندك نص ساعه مشي رايحه مكان، او بتتمشي او بتتريدي بتاخدي نص ساعه مشي. فده اسمه ذكاء استغلال الوقت، وانا بعمل حاجه بستغل الوقت اللي انا بتعلم مهاره جديده. عشان الناس اللي بتقعد تقول انا ما عنديش وقت، انا انا عندي اولاد، لا، انت عندك وقت كتير جدا تقدري تتعلمي وتاخدي كورسات كتيره جدا في ان بتوين وقت كده ما بتعملي حاجه والتانيه، تقدري تسمعي فيديو يضيف لك قيمه ويديكي موتيفيشن يعني يحفزك ان انت تبداي البيزنس الخاص بك. انا عارفه ان كل واحد ليه قصه حياه مختلفه، ليه تجربه في الحياه مختلفه، احنا كلنا مش شبه بعض، بس احنا كلنا نقدر ننجح ونقدر نحقق اهدافنا. ال10% من الناس اللي في الكون اللي حققت ذاتها وبقت مليونيرات حول العالم، الناس دي مش احسن مننا. وانا عايزه اقول لك انت فعلا لو فتحت الفيديو ده فانت فعلا شخصيه عايزه تنجحي بس مش عارفه تبداي ازاي، فانا جايه اساعدك. برغم اختلاف قصصنا بس احنا كلنا نقدر ناخد الطلعه الاولى عشان نقدر نحقق نفسنا ونكون اصحاب بيزنس بيجيب لنا ملايين. برغم اختلاف قصصنا ممكن يكون واحد مر في الحياه بازمه، وانا من النوعيه دي، كانت حياتي طفولتي صعبه جدا قاسيه جدا، فدي كانت البوش ليا ان انا ابدا افكر ازاي اطور من نفسي، ازاي ابقى مليونيره، ازاي احقق نفسي، ازاي انجح، ازاي يكون عندي البيزنس الخاص بيا، ازاي اسافر والف العالم على حتى بادجت صغيره جدا، بحيث ان انا ما ابقاش انسانه مستهلكه، لا بالعكس، ده انا اكبر فلوسي واعمل لها انفستمنت واكبر نفسي وابقى اي فيجر من فيجرز الماني اللي هنتكلم عنها في حلقه اليوم. فمهما كانت شكوتك، مهما كانت ظروفك قاسيه، فاعرفي ان انت تقدري تستغليها وتكون الدافع ليكي ان انت تبداي البيزنس الخاص بيكي من دلوقتي. فاول كده ما بدات البيزنس الخاص بي قلت هو انا فعلا مؤهله ان اكون بيزنس وومن؟ تخيلت نفسي وانا بزنس وومن. انت كمان محتاجه تسالي نفسك هل انت فعلا مؤهله ان انت تكوني بزنس وومن؟ طيب خلينا نتفق ان انت لو جبتي ورقه وقلم دلوقتي وكتبتي ورايا الخطوات اللي هقولها في حلقه اليوم وبداتي تمارسيها وتمشي عليها زي ما انا بقول لك عليها، بلس ان انت تمارسيها بشغف وحب وبدون ضيق وزربنه وتعصب، اعرفي ان انت هتوصلي وهتبقي بزنس وومن معاكي ملايين. انما لو حاسه بضيق وزهق وانت بتعملي الممارسات دي كل يوم، فاعرفي ان انت محتاجه كده تعملي وقفه مع نفسك، تقفي كده، لا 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 لا، في حاجه فيها كده انا عايزه اظبطها. ما انا فتحت الفيديو ده عشان ابقى بزنس وومن. طب الحاجات بقى اللي هتوصلني ان اكون صاحبه بزنس انا ليه ما بعملهاش بحب وشغف وفرحه؟ فلازم اعمل وقفه مع نفسي كده، افكر واعيد حساباتي من اول وجديد. فمحتاجه تبداي كده تقعدي تتكلمي مع نفسك وتفهمي نفسك ايه هو هدفك في الحياه اصلا. لان في بعض الناس بيبقى عندها تروما من طفولتهم، فبعضهم مش بيقدر يجتاز التروما دي. عوامل في طفولتنا او في الاسره بتاعتنا اثرت على شخصيتنا، فبقى عندنا اهتزاز بالشخصيه ان احنا مش عارفين احنا ما نستاهلش ان احنا نكون بيزنس وومن، احنا ما نستاهلش ان احنا نكون اصحاب الملايين. فانت محتاجه تقعدي كده تنظفي الماضي، تتخلصي منه، ما عادش تفكري فيه، ارميه كده كباكج. اي نعم هو مش هيروح 100%، بس خلينا كده نجلكتد، نحط على جنب. على فكره لما بتركني حاجه عشان الموسم الجاي اركنيها دلوقتي، مش محتاجينها دلوقتي. عايزين نركز ازاي نصلح نفسنا من جوه عشان نبدا نعمل الممارسات اللي هقول لك عليها النهارده بحب وشغف، ان كل يوم تصحي الصبح عندك باشن ان انت تبداي خطوه صغيره تجاه الهدف اللي انت نفسك تحققيه.
وانا واثقه فيكي زي ما بقول لكم ما دام فتحتي الفيديو ده ان انت فعلا عايزه تكوني حاجه وعايزه تحققي هدفك، وانا فخوره بيكي وحابه اساعدك ان انت تكوني بيزنس وومن زيي. احد عواميد البيزنس اللي هو الاستثمار احنا البيزنس ليه عواميد كتيره جدا، كلمتكم قبل كده عن احد العواميد، لو فاكرين اكتبوها لي في الكومنتات. حاجه مهمه جدا في البيزنس لازم نكون كلنا عارفينها، بس لو انت لسه بيجنر لسه على الخطوه دي شويه، بس احنا بنتكلم على مفاهيم البيزنس. فاحد عواميد بناء البيزنس الاستثمار، انت بتعرفي تستثمري كويس، الاستثمار في الفلوس، الاستثمار في العقل، الاستثمار في المهاره، استثمار حتى في صحتك وجسدك. فيلا بينا نبدا اول خطواتنا في البيزنس بتاعنا. ثواني بيزنس ايه؟ انا معيش فلوس ان انا حتى يعني راس المال بتاعي، انا طالب او حتى لسه فريش جرادويت، او ان انا زوجه قاعده في البيت معيش فلوس، او ان انا مثلا معايا فلوس بس مش عارفه ابدا ازاي. طيب خلينا نتفق ان اي بيزنس مش محتاج، يعني قبل ما تفكري في الفلوس فكري في حاجه، الفكره، ان يكون عندك فكره ازاي ابدا البيزنس في اي مجال، في اي فكره، في اي مهاره، في اي حاجه انا بحبها ولا مش بحبها. فلازم الاول تجدي فكره، والفكره ببلاش، انت مش محتاجه فلوس. وصدقيني في ناس كتير جدا بدات البيزنس بتاعها بفكره بزيرو، يعني الفلوس دي اسهل حاجه ان انت تجيبيها بعد كده، بس خلينا الاول نبدا نجيب فكره. ولازم كده تقولي انا عايزه ابقى فيجر من فيجرز المليونيرات، يعني في الفيرست فيجر، السكند فيجر، الثيرد فيجر، الفورث فيجر، الفيفث، السكس فيجر. ودي يعني ايه؟ لو هو انت فيجر واحد يعني 1 فيجر، او الفيرست فيجر ده يعني انا بعمل مثلا دولار. سكند فيجر يعني انا بعمل 10 دولار. اوكي، هي بتبقى نسبة في السنة، بعمل 10 دولار. الثيرد ان انا بعمل 300 دولار. ثيرد يعني ثلاثة يعني 3 صفر صفر 300 او 400 او 500 او 600، يعني بتعملي 3 ارقام. فورس يعني بعمل 4 ارقام، بعمل 1000 2000، يعني 1000 يعني 1 0 0 0 اللي هو فور فورس فيجر. فان انا ببقى بعمل 4 ارقام. فيفس يعني بعمل 5 ارقام، ممكن تكون 5000 10000 لا سوري 5000 6000 7000 8000، يعني لازم يكون الارقام اللي انا بعملها خمسه. 6 يعني مليون، يعني مليونيره او بتعملي مليون. طبعا العمله انت اللي بتختاريها، انت عايزه تبقي دولار، عايزه تبقي درهم، عايزه تبقي بيسوس، عايزه تبقي روبيه، انت اختاري العمله اللي انت عايزاها، وانت اختاري كمان الفجر اللي انت عايزاه. بس دي حاجه انا حبيت اقولها لكم عشان تبقوا كمان عارفينها وتحطوها هدف. انا عامله فيجر انا عايزه اوصل له، انا في فيجر معين وعايزه اوصل للفيجر اللي بعديه، وده كمان بيديني بوش وتحفيز ان انا اطور من نفسي، وان انا إيه اشتغل تجاه الهدف بتاعي، ان انا اتنقل من الفيجر للفيجر. حلو جدا ان انتوا تعرفوا الموضوع ده، واحط لكم صوره بحيث ان انتوا يكون عندكم مخيله. وفي اللي هو السكس والسيفنز، يعني في فيجرات كتير، فانت بتحطي انت شايفه ان انا عايزه ابدا بالثيرد او فورث او سكس فيجر، فانت بقى بتحطي الخطه بناء على انت عايزه توصلي ايه. وطبعا وكل ما كان حلمك اكبر كل ان انت محتاجه تسعي وتجتهدي وتكرسي وقت اكتر لتحقيق الهدف بتاعك ده. واحنا زي ما دايما بنقول الخطوات الصغيره هي بتوصلنا لحلم كبير، فاحنا بنقسم حلمنا على حسب النوعيه الكاتيجوري بتاعه. بعد كده كل هدف او حلم بنقسمه لخطوات صغيره، وبنبدا ناخد خطوه كل يوم تجاه الهدف بتاعنا ده. يعني اول ما بتصحي من النوم بتبداي تاخدي خطوه، انا صحيت النهارده الصبح صباح الخير عليا، انا نشيطه ومتحمسه عشان ابتدي خطوه تجاه الهدف بتاعي عشان اوصل للهدف الكبير. which figure you can choose. ما تنسوش تكتبوا لي في الكومنتات الاسئله اللي حابين اكلمكم عنها، او المواضيع اللي انا حابين اتكلم عنها الايام الجايه. والحلقات الجايه هنتكلم على افكار اكتر عن البيزنس، ازاي تبداي البيزنس بتاعك من الصفر ويكون معاكي ملايين عشان تبقي مليونيره وصاحبه بيزنس. فما تنسوش تتابعوني عشان انا كمان اساعدكم تحققوا اول مليون ليكم، واشوفكم في الفيديو ده.